أهمية الخلق تبعه هي المرأة. ما هي المرأة إذا بدك مش بس نص المجتمع، شو بدك بالشعارات كلها، وده الحداثة، وبتعطي للمجتمع إذا بدك بجمالها، بتعطي جمالية للمجتمع، للحياة، هالقد. هلا بتقلي بالسياسة، بقول لك مرأة فاشلة بالسياسة، ما لها علاقة بالسياسة، بس هي عم تحكي كإنسانة، كمخلوق. كل مكان اول انطباع قلت لي شيعية. يعني اي متى اليوم بدنا نطلع منها؟ لا مش عيب. إيه؟ اكيد عم تقلي زعيتر يعني شيعية. ايه، ما بسأل. هيدا البلد هيك بدنا نبني. لما دغري صنفتني انا لبنانية مثلي مثلك بهذا البلد، كان اول انطباع انه صنفتني طائفيا ومذهبيا. بس اذا كان مثلك بتحترمه، اذا مش مثلك ما بتحترمه. قلت لي ايه طبعا. okay، وصلت وجهه نظرك. مين مثلي مثلهم؟ معقول هول يكونوا قاعدين على نفس الجغرافيا اللي انا قاعد فيها؟ ما بديهم، ما بعرفهم، ما بيشبهوني، ما بيشبهونا هول الناس، فهمتي كيف؟ لا بيشبهونا بردة فعلهم، لا بأشكالهم، لا الصورة البشعة، الصورة هيك المزعجة، فهمتي كيف؟ بيقرفوكي بشكلهم، خيي فكوا عنا وعن هالمنطقة، روحوا اعملوا مجسم للصف بمعزل عن المجازر اللي ارتكبتها من المدنيين بقلبها، مثل ما المجازر عم ترتكبها. عن مين عم تحكي هلا؟ عن حماس يعني؟ حماس. انت تبنيت الرواية الإسرائيلية يلي حتى الأمريكان وال CNN نفيوها على قصة المجازر ومدري شو. ما عم نألف، عم نحكي وقائع. الأمريكان رجعت مراسلة CNN قالت سبعت وما عرفت البيت الأبيض. في حدا قدر ينفي هول الشباب والصبايا السهرانين 250 واحد تقتلوا؟ في حدا بيقدر ينفي كيف فاتوا على القرى؟ استاذ شارل، بستغرب هالكلام، زعلان على 250 واحد اسرائيلي. وقد ايه صار رايح 10000 واحد بغزة، اطفال. شو؟